لازم ترد بسيلف كونفدنس انا اي ورك هير مثلا، انا جاي اقدم عند حضرتك عشان حضرتك رديت عليا قبل شركه ثانيه. وحتى معلش هو مديرك ده او انا في الشركه، انا مبسوط جدا في شركتي. خلاص؟ انت بتصور؟ بتصور؟ طيب يعني انا عمال سنتين شغل ترجمه محدش يعني انا ايه هتعمل كده. طيب خلاص انا مبسوط جدا في شركتي وباخد مرتب الحمد لله كبير جدا. بس لو جالي شركه ثانيه دي ثينك ان انا يعني افضل في شركه ثانيه. خلينا بس نتكلم بروفيشنال. مديري ده مديري اصلا كان في شركه ثانيه، جاله اوفر في شركه احسن راح، ولما راح اداني اوفر احسن رحت. فاهم القصه ماشيه ازاي؟ اتس بروفيشنال. انا فاكر اتس بروفيشنال. فالقصه كلها ان انا ايه؟ اول بي هابي انا هقدم في الشركه عندك وانا هابي. لو انت اديتني اوفر كويس او جوين، لو ما اديتنيش اوفر كويس يعني انا غالي قوي. هو ده القصه. اوكي؟ طيب مش هينفع نتكلم في القصه دي بقى اخش في الانترودكشن واخش في الموضوع ان انا احضر للسلايدز بتاعتي من غير ما اعرف ماي اون سكيلز. انا فين من القصه دي؟ فطبعا اكيد انا واثق ان انتوا يعني تطرقتوا الى موضوع السوات اناليسيس، واللي منكم مثلا ما سمعش عن موضوع السوات اناليسيس فيري سمبل تكنيك، ده تكنيك بسيط جدا بيستخدموه الزملاء المسوقين في معرفه الوضع الحالي او تيكينج سناب شوت تو ذا ماركت. سناب شوت يعني لقطه فوريه للسوق عامل ازاي، يقف ويبص على نقاط القوه الموجوده ونقاط الضعف اللي موجوده طبعا سواء في المنتج او في السوق او في الاقتصاد او في البلد او وات ايفر موجود ازاي. هو ده السترينث والويكنس. وتبص على الاوبورتيونيتيز والثريتس اللي موجوده في السوق. ايه هي الحاجات الاوبورتيونيتيز اللي ممكن تسبب ان هو انتعاش في السوق الفلاني، وايه المخاوف اللي انت متخايف منها. طيب مطلوب من حضرتك تعمل حاجه ان شاء الله الرحمن يعني لو امكن النهارده او بكره تروح تعمل الحته دي بس، الاثنين دول السترينثز والويكنس بتاع حضرتك بس. انا نقاط القوه عندي ان انا بعرف اتكلم مثلا انجلش كويس، وبعرف اعمل اناليسيس كويس، وبعرف مثلا اليد مجموعه كويس، وعندي السيلز تكنيك عالي جدا، والكمبيوتر سكيلز عندي قويه جدا. ولكن الويكنس بتاعتي ان انا بتاثر بسرعه جدا بالبريشر، وفي نفس الوقت مش اورجنايزد قوي. انا مش اورجنايزد، هابنز الرجاله كده بالطبعهم مش اورجنايزد، وان انا سام تايمز مش ببص على البيج بيكتشر لما باخد قرار، او قراراتي متسرعه شويه. دي اصح من كده في الدنيا؟ صراحه طبعا ده كده يعني اكتر من كده هايل. والكلام ده وعد ما حدش هيشوفه غير حضرتك، ده انت بس تبقى عندك. طب ايه فايده البتاع ده؟ ايه لازمته بقى؟ عشان لما اجي اسال حضرتك في الانترفيو قول لي ايه عيبك؟ ما تفوقش. طب ما انت عارف، انت عامل سيلف اناليسيس الويكنس، بس مش هتديها لي كده. مش هتديها لي اصلا عيب ان انا الراشنال وباخد قرارات خاطئه وان انا انسان مهرج. لا، هتديها لي بالراحه. هقول لك هتديها لي ازاي، بس مبدئيا بالراحه كده اكتبهم بنوع لسه اوكي، وحط نقاط القوه بتاع حضرتك في الاستراتيجي. لو عايز يعني يبقى عندك اكسترا ايدج وتطلع مثلا وان ستيب فيرذر، بص على موضوع الماركت. يعني ايه الماركت؟ حط بقى الاوبورتيونيتيز ان مثلا في شركات مالتي ناشونالز النهارده مثلا امبارح والجمعه كتير قوي اعلانات في السوق عايزين وظائف كتيره ما كانتش موجوده قبل كده. حط من ضمن مثلا الاوبورتيونيتيز ان اصبح دلوقتي الانترنت في ناس بتشتغل عن طريق الانترنت. واي نوت؟ طب حط مثلا من ضمن المخاوف حاجه زي زد. يعني لو حضرتك مش موجود النهارده انت اصبحت فريند للناس اللي قاعده في الماتش النهارده لانك عندك علم مش عندهم. فانت بس تحط مثلا ان انت من ضمن الثريتس اللي موجود حاجه زي الام اي يو، جامعه الجي يو سي، الكورسات اللي بدات تتاخد من ضمن الثريتس مثلا ان الامبلويمنت بيدور على سكيلز عاليه قوي، فانت يو تو شاربن يور سكيلز. صح؟ حط كل الكلام ده واعمل اناليسيس انت واقف فين. من ضمن السترينث سريعا برضه مش هستفيد فيها، السترينث اللي عندك كل واحده تحط لها ايه؟ 1 اور 2 ستارز. اكتبوا كده في النولج بورتفوليو كل سترينث عندك انت قلت ان هي نقاط قوه حط لها ايه؟ ستار او 2. والويكنس ما تحطوهاش حاجه بقى لما ايه؟ نيجي لها في السيشن بتاع هاو تو هاندل يور ويكنس. اوكي؟ حد عنده اي سؤال في موضوع السوات؟ هاي طبعا بيقول لك ستيت ذا سكيل ان اكزامبل بالستار، ستيت ذا سكيل ان شو هاو يو يوز، كل ده هيجي في الستارز. في موضوع الترانسفيربل سكيلز، ده موضوع خاص بالسوفت سكيلز الباندلز.
يعني whenever بتقول مثلا انت عندك سكيلز معينه بليز منشن الترانسفيربل سكيلز اللي هو ممكن تكتسبها. زي ايه؟ زي ما اتفقنا بقى الكوميونيكيشن سكيلز، المايند مابينج، التايم مانجمنت، البريورتي مانجمنت، هاو تو اكسل ان يور لايف، كل الحاجات دي ممكن تبقى من ضمن الترانسفيربل سكيلز. هنا في لينك طبعا بس خلينا تشوفوا اللي عايز يبقى انترستد على الانترنت موجود كل الترانسفيربل سكيلز ليست اللي ممكن تحطها عندك في السي في بتاعك وتتكلم عليها. وانا حاططها في البرزنتيشن، ممكن الاخوه في زدني لو انتوا عايزينها واديها لك على السي في. البس ايه؟ كل ده في البريبريشن. البس ايه؟ اروح البس ايه؟ السؤال بيتسال بيقول لك طب والله البس فورمال ولا نوت فورمال؟ لو فورمال البس غطه غامقه ولا فاتحه؟ البس اصفر ولا وات ايفر. فطبعا في قواعد اساسيه، مش هقول لك طبعا تلبس ايه، بس هقول لك القواعد الاساسيه في اللبس ممكن تلبس ايه. البروفيشنال بزنس وير، البروفيشنال بزنس وير is the most organizations، ما عدا طبعا الشركات اللي بتعمل في مجال الكرياتيفيتي زي الادفرتايزنج ايجنسيز او الشركات اللي ما اعرفش شغاله مجال الكمبيوتر. كان عندكم مثلا عندنا مثلا شركتنا از كاجوال كومباني، كاجوال يعني بروح بسنيك وانا اعتبر الهيد بتاع الاورجنايزيشن، بروح بكوتشي يعني تمام وجينز. لكن تخيلوا مثلا انا بكره عندي محاضره هنا وهضطر البس لكم بدله، هم هناك في المكتب هيفاجئوا ان انا هاجي بقى كل يوم، ان هم ما عندناش كده خالص. الامريكان كلتشر عندنا لا، البس اللي تلبسه، المهم الدليفرز بتاعتك ايه. طيب لو انت رايح شركه زي دي تعمل انترفيو تلبس ايه؟ البس بدله، ما تغامرش وتلبس سمارت كاجوال خالص، هتلبس فورمال. انت ليه؟ لانك انت منتقد، بس على النقيض كمان هتنتقد لو انت لبست ايه؟ لبست اللي هو الكاجوال. فده خليك طبعا الكلام ده مش فالid للناس اللي بيشتغلوا يعني جرافيك ديزاينرز او كرييتيف ديفلوبمنتس او الكلام ده، لا طبعا بيلبسوا ايه؟ بيلبسوا كاجوال. احنا الناس دول اصلا بيصحوا الساعه 12 النوم و they are brains، ما اعرفش في ناس منهم ولا لا، بس they are brains واحنا بنحترمهم طبعا، بس يعني ايه القصه دي يعني مختلفه عنهم شويه. اللبس it's a part of the first impression. ماده الخطابه في المعهد يقول لك الناس جبناء امام المظهر. يعني لو طلع مثلا عندك امام بيخطب ولابس بنتكور، حتى لو ده العالم هيبقى ايه المنظر؟ مش بتاخد منه العلم، فلا بد ان يلبس ايه؟ جلابيه. تمام؟ هو ده الناس جبناء امام المظهر. نفس القصه في الانترفيو، البس في الانترفيو يعني البس حاجه توريني انت عملت ايفورت، مش لازم غالي ولا رخيص او شيك ولا مش شيك، بس وريني انت عملت ايفورت في مظهرك او عملت ايفورت في مظهرك. There is no perfect dressing but try to select what suits you. يعني مفيش حاجه اسمها زي ما اتفقنا، في حاجه اسمها انسب ايه، البس ايه، بس البس اللي يناسبك، بس خليك في الغوامق. لو عايز بقى يعني حاجه فورمال خليك في الغوامق. سهل بس بتشوف في البنوك بقى مش عندنا في مصر، يعني خليك البنوك بره بس، البنوك يلبسوا دايما الغوامق، شركات طيران تلاقي معظم الناس مثلا بتروح التايس الغوامق، ما عدا مثلا الاماراتس يلبسوا احمر، بس انت هتلاقي خليك انت في الغوامق يخش ناحيه ايه؟ الفورمال اكتر. اوكي؟ 5 minutes break now. Look at any 5 minutes stretch break. 5 minutes. يقول لك في دريس appropriate to the organization comfortable clothes خصوصا الشوز، يعني تكون حاجه مريحه، وتشوف الشركه ان انت عملت شيء من المجهود في موضوع الكلوز، مش لازم تكون حاجه فانسي بس ايه عملت شويه مجهود. وطبعا دونت ديستراكت الانترفيورز، في ناس بتيجي مثلا بجرافطات اللي هي بتبقى ملونه كتير وعليها احمر واخضر ومش عارف ايه، او البنات مثلا يجيبوا محجبات بالطرح اللي هي فيها العمليه دي مش عارف فيها فتله ذهبي 14 15 حاجات ما لازم تدلعها كده. فاي دونت ثينك ذس بروفيشنال، يو هاف تو بي بروفيشنال في الوير. انا على فكره كل مره بتسال وكانوا بيحدفوني بالطماطم وانت بتتكلم في الولاد في الدرس وليه مش بان. انا جايب حاجه على البنات المره دي ويعني حاططها مش هحط فيها، بس انا حاططها لان ده موضوع بيكون بيرسونال شويه، بس انا هحطها لكم انا يعني اي هوب ان انا طبعا مش حاجه زي كده يعني ذيس نوت ذا كيس. المان اهو لذيذ قوي، solid colors, conservative suits, white long sleeve، يعني ده طبعا التراديشنال. طب هل لو لبست مثلا قميص ازرق يبقى غلط؟ مش غلط،
مش غلط، بس انا بكلمك ايه لو عايز تمشي بروتوتايب اللي هو الاوريجينال تايب، هو ده تايب كونزرفتيف تايب، خليك كله في الكونزرفتيف، مش عايز فانسي كلرز، الوان مبهرجه، سوكس يكون غامق، شراب غامق، وبروفيشنال شوز. الشوز في ناس بتلبس شوز اللي هي يعني ما اعرفش ايه، بس رفيعه طلع مش دي كيرفل يعني. انا نوع هي موضه كمان، انت ممكن تحط بقى الرولينج بتاع الخيل دي يعني، بس خليك ايه بروفيشنال، عايز تروح تاخد شغل خليك دايما في الكونزرفتيف سايد، وهي مالهاش دعوه بالسعر. انا مش عارف، انا ممكن تشوف 60 جنيه مالهاش دعوه بالسعر خالص، انا بتكلم بس تكون بروفيشنال شوز. طبعا الناس اللي لسه ربنا ما منعش عليهم مثلا بالباقت، طبعا جو ايزي اون ذا افتر شيف، وده الافتر شيف ده خليك ايزي عليه ان هو ممكن يلهب الجسم، لما تحلق مثلا دقنك ما تحطش، ما تبقاش شكلها عامله زي حته الكبده. نيتلي تريم نيلز، ممكن اقول لك اكتب مش عارف تكتب، وطبعا النيلز بيكون مش لذيذه. يفضل يكون معاك شنطه، ما تخشش من غير شنطه، سمول بورتفوليو كيس، تمام؟ دي حاجه، ويكون معاك نوت باد، يكون معاك ورقه وقلم. هنتكلم في القصه دي واي، دي نوع من انواع التبس هنتكلم فيها. البنات طبعا لقيت حاجات كتيره، بس قعدت انطح فيها كده في ظل ان هو ممكن نقدر نعمله. طبعا كونزرفتيف كلر، كونزرفتيف سوتس، الفلوس تبقى طبعا كوردينيتد، الشوز نفس القصه، في جولري كتير، مجوهرات كتير. ويفضل لو انت داخله على بوزيشن you want like to appear as if you are a business woman، يكون برضه معاكي شنطه بريف كيس صغيره، حط فيها السي في بتاعك، نسخه من السي في بتاعك، ما تكونش شنطه اللي هي شنطه الايد، يعني بتكلم عن شنطه بريف كيس، ده لو انت عايز تاخدي البروفايل بتاع بزنس وومن. فاين؟ هيك اديك سؤال بقى، عايز اسالك سؤال؟ في سؤال في الحته عايز اديك حاجه كده ولا خلاص؟ الصبح والليل. الصبح والليل؟ لو رايح الصبح ورايح بالليل ولا نفس والله انا يعني بص، هو ممكن تجيب خبير يتكلم في القصه دي، بس انا عايزك دايما تروح للكونسرفتيف بارت. القصه ما تاخدش ريسك يعني انا مثلا عندي بدله بيج ممكن البسها، بس لا خليك مور انتو ذا دارك، يعني عشان ما يبقاش اللي يبقى بيحكم من وجهه نظر فاهم بزياده. خليك في البروتوتايب، خليك على الروايه. لا انا دونت ثينك ان انت ممكن تغير من الصبح والليل. حاجه الطايف لو مش هتعرف اي دونت لايك، اي بيرسونلي دونت لايك. بحس ان انت يعني طيب، انا ما بحبش البس جرافطات انا بيرسونلي، بس بحب احترم اللي قدامي، احس ان انا ايه بحترمه. وتاني الموضوع ده ما ينفعش من غير يعني يكون كبير جرومد، هيديك مظهر يا اما انت مقدم على جرافيك ديزاينر او مثلا كمبيوتر بروجرامر، او مقدم على وظيفه مش محتاج الكلام ده كله، فما تلبسهاش. هقول لي وظيفتك واقول لك والله السي شكلها عامل ازاي، بس يعني خليك في السيف سايد. الناس النهارده بتقول لي والله ما بين الجرافات يا زي الفل، اصلا عشان ينفع تاني تعبان معاها يا جماعه، بس يعني ايه؟ لا اتس فيري بروفيشنال. فالكلام المصري عامل ازاي؟ ليها دعوه بالسيكولوجي، السيكولوجي بتاع الواحد اللي هو الثقه بالنفس. يعني هو ليك انت؟ لو ربطت جربات تثق بنفسك اكتر؟ لا العكس. انت لو ما ربطتش جربات تثق بنفسك اكتر؟ لو ما حطيتش جربات يعني اي كانوت ديبيت وذ يو، بس معلش اضغط على نفسك في موضوع الانترفيو والبس جربات. يعني تسمع ادفايس في الاخر لو عملتها ورحت ان شاء الله يعني اذا ربنا كرمك فاين، يعني بقول لك السكه ماشيه ازاي. اوكي؟ طيب في بعض الحاجات، في بعض التيبس كده we need to keep them in the minds، هنتكلم فيهم و keep them in your minds. زي ايه بقى؟ الامبلوير اللي حضرتك داخل له، الراجل اللي بيعين حضرتك ظابط المحطه بتاعته على الاف ام. حد بيسمع الاف ام؟ WIIFM؟ مش اسمها اف ام، انت بتقول سيجار. انت ايه بتسميتيهم؟ طيب WIIFM دي هي ايه؟ يعني دي محطه لذيذه جدا، بيقول لك هو ظابط على واتس ان ات فور مي. البياعين يفهموني في القصه دي. البياعين الناس شغالين سلسجيه اللي شغالين في السيلز دلوقتي يفهموا القصه دي. اي واحد عايز يعرف واتس ان ات فور مي، انت جاي النهارده تحضر محاضره في زيتون، اول حاجه جاي انت مسنطر دماغك عليها واتس ان ات فور مي، هيفيدوني بايه الناس دي؟ انا ما هي الفائده العائده عليا من حضوري هذه المحاضره؟ صح؟ فطبعا يعني اكيد لازم يكون في فايده. فالفايده اي بزنس عايز 3 حاجات، اي شركه هتروح تشتغل فيها واي وظيفه هتقدم لها عايز 3 حاجات. ايه ال3 حاجات دول؟ فيري برود. عايزه تو جيت مور كاستمرز، عايزه تجيب زباين كتيره، وعايزه الكاستمرز اللي بيدفع 10 جنيه يدفع 11 جنيه او 12 جنيه. اوكي؟ يعني يدفع اكتر.
وعايزه الكاستمر اللي بيروح كارفور مرتين في الشهر يروح 3 مرات. في اي اوبجيكتيف تاني اي بزنس؟ قيس بقى كده الشركه اللي شغاله في موضوع تصدير البرامج نفس القصه، عايزه نفس العميل يشتري برامج اكتر وبيصدر ل4 دول عايزهم 6 دول وات ايفر. هو ده الجروب بزنس اوبجيكتيف. ركز عليهم وخد منهم دول وحاول تشتغل عليهم في الستارز بتاعتك. هنتكلم برضه في الاسئله الخاصه بالموضوع. طيب انا لسه كل ده في البريبريشن وانا رايح الشركه، ايه المعلومات اللي محتاج المها عن الشركه؟ ايه هي الحاجات اللي لازم انا اعرفها عن الشركه قبل ما اروح؟ انا هحط لك لسته بحاجات حضرتك ممكن تلمها. هل لازم الم كل الحاجات اللي على السكرين؟ لا. لو لميت 2 3 واحده يعني وات ايفر اللي تقدر تجيبه كافي. زي مثلا البوتنشال ادفانسمنتس، الشركه دي هتروح فين بعد كده؟ الاتموسفير زي ما اتفقنا، كاجوال ولا فورمال ولا وات ايفر. ايش حاجه بقى؟ اللوكيشن، الانوفيشن، هي عامله على الشغل بالتغيير، عندها برودكتس كتيره ولا لا؟ التيرن اوفر بتبيع كام في السنه؟ الهيومن ريسورسز عندها كام موظف؟ الاورجنايزيشن ستراكشر بتاعها، مين الشركات المنافسه؟ انا حاطط لك كل الديسبلين. هي فاميلي اوند ولا لا؟ شغل بايثكس ولا لا؟ ايه الجولز؟ ايه التريننج اللي هيدوه؟ ايه التريننج اللي اخدوه الناس؟ اي حاجه من دول. طيب هو انا لازم الم الحاجات دي ليه؟ اعرف حاجات كلها ليه؟ او اعرف واحده او 2 منهم ليه؟ هو انا مش قلت له احنا وينين الجروب ده لما يروح ان شاء الله الانترفيو يعمل ايه؟ تو ستاند اوت اوف ذا كراود، يكون متميز. في زحمه وانا عايزكم انتم من كل 50 يطلع واحد اللي هو تريند باي انترفيو سكيلز في سيدني، صح؟ ذيس ذا كيس، فانا عايز حضرتك تتميز. فتخيل مثلا لو جه قال لحضرتك في اي سؤال تحب تساله؟ ده الاجابه على طول ايه؟ لا، شكرا، جزاك الله خيرا، تمشي وتطلع، صح؟ فانا قلت له مثلا انا عايز اعرف حضرتك سعر سهم الشركه كمنطقه في البورصه ب 43 جنيه نزل من حوالي شهرين ل 32 جنيه. الكلام ده حصل بس سي 1 مفيش دم بس. هتقول له في اليومين دول، هتقول له حضرتك لما نزلتوا الكارت بتاع الو اترد عليكم بالكامبين بتاع مش عارف ايه السحر ده. I think الماركت شير بتاعته اتأثر in a positive way or a negative way، بس الكامبين بتاعته ما كانش واصل كويس للناس. ايه رأيك؟ بس انت كده تعمل ايه؟ بتقول له خلي بالك اللي قاعد قدامك ده شخص تقيل جدا. He is different. He is out of the crowd. هو بره الناس اللي انت شفتها خالص. الشخص اللي واقف قدامك تعمل له انترفيو شخص متميز. اوكي؟ اتفضل. هو مش ممكن يفهم كده ان انا منظر عليه خالص. هو مش هو سأل قال لك في اي سؤال تحب تساله؟ فتقول انا عندي سؤال. انا كنت وحضرتك ببص على الانترنت ولقيت ان الشركه بشوف مين المنافسين بتوعها، ولقيت ان احد الشركات نزلت برودكت جينيريك لحضرتك وقبل ما تنزل السوق. It's feasible in Egypt تعملوا الكلام ده في مصر؟ انا مش قلت لك اول خالص ان الانترفيو it's a process of gathering information. انا بجاذب information by impressing him. It's your chance. You're right to impress him. حقك ان انت تعمل impress، بس ممكن تعملها تاني، ممكن تعملها باسلوب هتتنطط عليه، ممكن تعملها باسلوب متواضع جدا عايز تقول له انا عندي معلومه مش عند غيري، ودي حقيقه. انت مش هتخش، انت مش هيبقى عندك معلومه عند غيرك، ان شاء الله الرحمن هتروح اي شركه هتجيب اي معلومه من دول. فانت عندك معلومه لازم تصدقها. يعني ان شاء الله لصالحك. حاول ابين ان انا مهتم بالشركه. انا مهتم جدا، انا جاي لحضرتك مهتم بشركتي. يعني انا الموضوع مش بالنسبه لي انا بعدي على 50 شركه في اليوم، لا انا شخص متميز. انا I'm different. هو ده الاوبجيكتيف، دي المسج اللي هتوصلها له. انا شخص متميز. اتفضل. غالبا الانترفيور بس السؤال ده بعد بيبقى تقريبا عمل اكثر من 90% من الايفالويشن بتاعه ليا. يعني سؤالي ليه مش شايف ليه نو واي. سؤالك ليه حضرتك ممكن يبقى مثلا حاجه من هو خلاص عمل ايفالويشن؟ لا خالص. هو فاهم الايفالويشن بتقول مثلا في اول 5 دقائق بس. تخيل انت حضرتك وانت ماشي معاه في الشركه في الانترفيو وجي في الاخر بتقول له لا هو بليف مي ات هابنز. سالته سؤال الشخص ده واضح ان هو مختلف. اقول لك ايه؟ انت قريت عن الموضوع؟ انت عارف الكامبينز اللي احنا عملناها ده يعني اخر مره في الشارع دي يبتدي يفتح معاك الموضوع تاني. ماي بي لايك ذس. فانت ليه تضيع نفسك فرصه ان انت عملتها؟ طيب سيبك من القصه دي. انت عندك معلومه ما تستناش لغايه لما يقول لك في اي سؤال تحب تساله له، بس اثناء الحوار هتدخل له المعلومه اللي انت قريتها او هتدخل له موضوع. هيقول لك موضوع من القصه مثلا ان انا قريت في الكاتشكيت مثلا ودخلت له موضوع.
بس عايز تحسسه ان انت ايه عندك ايدج مش عند غيرك، وهتهاله الاسلوب في سياق الحديث. في حد كان عايز يقول كومنت؟ اوكي اتفضل. ازاي افضل ان هو يكون على حاجه صراحه السؤال افضل انه يكون حاجه مختصه بالانترفيو او بالجوب اللي انا داخل ليها، ولا زي ما حضرتك بتقول حاجه خاصه بالشركه العامه ومعلومات عن لا يفضل يكون خاص بالشركه عشان تحسسني ان انت يعني السؤال هنا بيقول لك ايه؟ وات يو شود نو اباوت ان اورجنايزيشن اللي هو الشركه او المؤسسه اللي انت رايح تشتغل فيها، تعرف عنها ايه؟ هو ممكن يسالني يقول لي انت عايز تشتغل عند ايه؟ اكيد المعلومات دي هتفيدني ان انا اجاوب بشكل كويس قوي. يعني انت عايش عندي ايه؟ اشمعنى شركه اي تي ووركس؟ عايش عندي ايه؟ خلي قلت لك اي تي ووركس از ديفرنت، الميشن والفيجن اللي هي بتقول 1 2 3 4 5 وانت حافظ مثلا يعني الميشن والفيجن. تخيل مثلا واحد داخل يعمل انترفيو، انا اي نوتس بيبل، الناس دي يا جماعه قاعده مسلمين قاعدين هو يقول له ايه؟ انا عارف حضرتك حصل كذا كذا كذا، فبالتالي انا عايز اشتغل هنا عندكم عشان ايه؟ الكاجوال اتموسفير، الفريندلي اتموسفير، الديبارتمنت ده بيحصل فيه كذا، عشان انتوا لسه فاتحين فرع في اسكندريه ويو ار جروينج. اي نيد ذس. تخيل كميه المعلومات، اي معلومه هتستفيد بيها. ف يعني try to gather as much information عن الشركه اللي انت رايح لها. طبعا ريسيرش بيز اوف، يعني الريسيرش اللي انت هتعمله، الابحاث اللي انت هتعملها على الشركه هو مش مجرد حد بيتصل بيك بيقول لك ان عندنا انترفيو. الريسيرش بيخليك تو ستاند اوت اوف ذا كراود، ايه اللي هيخليك تتميز من وسط المشجعين في ماتش الاهلي والزمالك؟ ايه اللي هيخليك انت شخص متميز؟ هو الريسيرش اللي انت هتعمله، البريباريشن، الاسئله، التكنيك، اللبس، everything، هو ده عباره عن بندل في الاخر هيخليك تتميز ان شاء الله. المفروض طبعا لو عندنا وقت كنت خليكم تعملوا السبوت واناقشكم فيه بيرسونالي، بس طبعا قدر الله ما شاء فعل. بس انا يعني احسن ان شاء الله هشتغل فيه، واللي عايز يسالني في اي حاجه فيه، وفي حاجات جينيركس انا هديكم برضه لسته من حاجات ممكن تحطها، بس انا عايز ايه؟ الحاجات دي تبقى بتاعتك انت. يعني كل واحد عنده سبوت مختلف عن غيره، اللي مش عارف يعملها انا هديها له، انا مش حاجه يعني تنفع لكل الناس. طيب خلاص احنا كده بص خلصنا الانترودكشن، اوكي، او البريباريشن خلصناه. عايزين نخش بقى على ايه؟ على البيج داي. بس قبل ما نخش على البيج داي اللي هو الانترفيو، بيقول لك ميبي نولج از باور. انت المفروض دلوقتي عامل ايه؟ لودد بمعلومات، ولميت معلومات كتيره جدا عن اورجنايزيشن، ولميت معلومات عن الوظيفه اللي انت رايح تقدم لها، وعرفت نوع الانترفيو اللي انت رايح تعمله، وعرفت مكان الشركه، وعرفت لميت كل حاجه، اللوكيشنز والفاميلي ايفريثينج، لميت كل حاجه على الشركه. خلاص؟ بيقول لك maybe knowledge is power but pulling the switch is enthusiasm. انا قلت لكم هذا الكلام في الاول، انا الكلمه اللي هفضل ارددها طول الانترفيو موضوع الانرجي، البيرسونال انرجي والانثوسيازم، الحماسه اللي حضرتك هتتكلم بيها في اثناء الانترفيو. This what makes the difference. هو ده اللي هيعمل الاختلاف من واحد الى اخر. اوكي. نخش على البيج داي. البيج داي بقى خلاص يعني راح، فاتياه فقولا إن رسول ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من تبع الهدى. بص الجوز عامل ازاي؟ جوز ايه؟ فأرسل معنا بني إسرائيل. هو الناس متعذبين وطالع عليهم، لا هو عايز ايه؟ هو عايزهم كمان يسلموا؟ لا هو عايزهم أرسلهم معنا كلهم، كلهم لا ولا تعذبهم كمان. وقف العذاب، هو لو وقف بس العذاب 22 واحد يبقى كويس، بس لا عايز فرعون ايه؟ يبعت كل الناس وفي نفس الوقت تعذبهم. طب ايه الاوبجيكتيف؟ انا اتعلم ايه من القصه دي؟ انا اتعلم من القصه دي خلي احلامك عاليه قوي. يعني خلي وانت رايح الانترفيو باي ديفولت بتاعي الوظيفه بتاعتي، بس اتس ماتر اوف تايم. يبقى اقول له ليه الوظيفه دي بتاعتي؟ هي دي القصه، انا احلامي عاليه جدا. ف يعني لو انت عشت في الدور ده، يعني صدقني يا جماعه لو انت عشت في الدور ده، كان بيل جيتس بيقول هذه القصه فيك ات تيل يو ميك ات. اخدع نفسك لغايه لما توصل لحته. هو الراجل وصل يعني. كان حتى موزع، هقول لك القصه دي، كان بيوزع، هقولها لك والله انا ماشي من غير لمسه. فيك ات تيل يو ميك ات يعني ايه؟ يعني فيك ات يعني فيك يعني اخدع، فيك ات تيل يو ميك ات. يعني NLP برضه في النيورو لينجويستيك بروجرامينج يقول لك ايه؟ انا قوي لغايه لما انت يبليف انت قوي، تحس ان انت قوي. طبعا بس ايه؟ ده افعال، موضوع كبير مش بتخش بين الحته دي. فكان موزع كبات عنده، هقول حاضر، انا عارف تحفظ المعلومات دي، بس انا عارف يعني الدروس القضاء اللي على NLP، وانا مؤيد ومختلف هو دلوقتي.
المهم انا هاخد منها الجزئيه اللي انا عايز اقولها بس يا جماعه، ان انت ايه؟ لو انت عملت البرسبشن وعملت ان انت قلت I am the best I am the best، انا احسن واحد في المكان ده، انا احسن واحد، بس بالتعلم قمت رايح يمين شمال كده ورحت جايب النولج بورتفوليو، انا ذا بست، انا احسن واحد. ليه؟ بص في الستارز بقى، الستارز دي تقول احسن واحد، لا انا عندي ستارز ثانيه، سيتويشن تاسك اكشن ريزلتس، ريتش، وتخلي البورتفوليو بتاعك غني جدا، تقدر انت احسن واحد. كان بيوزع كابس زي دي، بس بدل ما مكتوب عليها اكتف كان بيوزع عليها فيك ات تيل يو ميك ات لكل الموظفين. فيك ات تيل يو ميك ات، هنعمل بروجرامز، هنعمل وات ايفر، ات هابنز، هو اكبر شركه. فالاوبجيكتيف من هذا القصه ايه؟ خلي احلامك عاليه جدا في الانترفيو، ان انت يا رب حضرتك توافق وتشتغل عندهم مش العكس. اوكي؟ طيب هنشتغل بقى في ان شاء الله الرحمن في البيج داي. البيج داي هتلاقي بقى الرابطه تحت هي الموارد. البيج داي هنشتغل فيها في ايه بقى؟ جوينج تو ذا انترفيو، هتروح الانترفيو ازاي؟ وهتروح قدام قد ايه؟ وهنتكلم على البرنسبلز والسكيلز والتيبس، وهنتكلم ان الانترفيو از ا جيم، اتس لايك بينج بونج جيم، يعني بنلعب ماتش. وهنتكلم اثناء الانترفيو ايه اللي بيحصل. وهنتكلم على الجزء اللي انتوا كلكم انترستد فيه، موضوع الكويشنز، الاسئله اللي هنسال، واللي عنده سؤال هنرد عليه ان شاء الله الرحمن. وهنتكلم على جزء مهم جدا، الجستشرز والايماءات والبودي لانجوجز. وهنتكلم على الورست كيس سيناريوز، ايه اسوء حاجات ممكن تحدث في الانترفيو. انا اقول بس يا جماعه في نقطه المفروض اقولها في الانترودكشن. الانترفيو هنمثله برحله الطياره. رحله الطياره بتمر بكذا مرحله، عباره عن 3 مراحل. التيك اوف بتاع الطياره، والكروزنج اللي بيطير حوالي 10 ساعات 12 ساعه حسب طول الرحله، واللاندنج. صح؟ هم دول 3 مراحل. لو تبص عليهم ال3 مراحل دول هم نفس مراحل الانترفيو. التيك اوف دي اكتر حته بيكون فيها احنا ايه؟ اكزايتد قوي، مبسوطين ورابطين الحزام ونبص للشباك، واللي منا مثلا متنشن قاعد لازم في الكرسي، فاين، بس يعني فيها اثاره. ده التيك اوف. بعدين يجي بقى الجزء البورينج جدا، هو طاير على 36,000 قدم وهنقعد 10 ساعات بنفس المنظر، انت مش حاسس بالسرعه، فالموضوع بورينج. يجيبوا بقى ايه؟ يولعوا لك تلفزيون، يولعوا لك مش عارف ايه، يجيبوا لك عصير، يجيبوا لك شاي، يجيبوا لك قهوه، عشان يعملوا لك ايه؟ انترتينمنت، تقعد في حاله انترتينمنت. بعدين تيجي يقول لك ايه؟ احنا هننزل. برضه يرجع بقى حتى كنت تعبان، اكزايتد جدا، ويحصل ايه؟ لاندنج. طيب انا هستفيد ايه بقى القصه دي لو عرفت الانترفيو؟ تعرف بالظبط ان ده نفس السكشنز بتاع الانترفيو. التيك اوف بتاعك في الانترفيو لازم يبقى فيري سترونج، لازم يبقى قوي جدا. عشان كده اللي بيجي يسالك يقول لك كلمني عن نفسك، ما تحكيش السي في، تخش ستارز على طول. فيري سترونج في التيك اوف. اثناء الانترفيو زي ما احنا دلوقتي مثلا الناس قاعده قدامي وبدات الانفاس تنتظم ويعلو الزفير والشهيق والزفير والناس بدات تنام، فاين. فبحاول اعمل ايه؟ بحاول اعلي صوتي، بحاول انزل شويه، بحاول. هو نفس القصه، اتس لايك انثوسيازم تشيك، مش عايز الناس تنام مني، نفس القصه في الانترفيو. طيب لما يقول لك بقى ايه؟ طيب ودي يعني انا قدامي 5 دقايق واقفل، لو سمحت المحاضره السلايد دي one of the best. هيحصل ايه؟ انت مهتم باللي موجود. نفس القصه في الانترفيو. خليني اقول لحضرتك قبل ما امشي عن حاجه مهمه جدا عن احمد عسام. تك تك تك. هو حكيم بيتكلم معاك، انت هندل الراجل قاعد قدامك ده كمان الانترفيو بالظبط. تيك اوف، كروزنج، اند لاندنج، نفس الكيس. طيب انا قدامي بالظبط فعلا 7 دقايق وخلاص. اوكي. موضوع بقى ايه؟ نو يور روتس. يعني ايه نو يور روتس؟ اروح قبل الانترفيو بقد ايه؟ بنص ساعه ولا بساعه ولا ب5 دقايق ولا بربع ساعه؟ طب ايه المشكله؟ اروح قد ايه؟ قد ايه؟ قد ايه؟ 10 دقايق. 10 دقايق ربع ساعه ده اتس بيرفكت تايم. بس اعمل حسابك على موضوع المسافه. شارع 9 في المعادي. شارع 9 في المعادي معقدني. فظيع. انا لو رحت مثلا 5 مرات ما اعرفش اوصل. فلازم تعرف ان هو واعمل حساب بيكون في حاجه اسمها تشريف. اعمل حساب عشان ما توصلش متاخر. لازم انت عارف بالظبط هتوصل المكان من فين لفين في قد ايه، هتركب اتوبيس رقمه كام، مشروع كام، العربيه بتاعتك بتسخن ولا ما تسخنش، كل الكلام ده عشان تروح اتس يور تشانس. انا قلت لك من الاول خالص انت ذا تشانس تو ميك يور سيلف ا فيفور، بتعمل في نفسك معروف. نو يور روتس، اعرف البليس، اعرف ازاي تروح هناك. بي ذير اون تايم، وانت رايح هناك لا مانع من بعض الشاتنج. شاتنج يعني انت بتروح هناك بيكون في مثلا فرونت اوفيس او بيكون في موظفين، اقعد اوبزرف، شوف ايه الموضوع. يعني ممكن تتكلم مع الناس، بي فريندلي. والمثال ده بحب اضربه على طول.
انا اتمنى ان هو يتقطع برضه من عندنا في التصوير. عندنا راجل يا جماعه نوبي جميل جدا اسمه عم جعفر. عم جعفر ده بقاله في الشركه 23 سنه، اتغير عليه حوالي 11 جنرال مانجر. 11 جنرال نوبي جميل رائع. عم جعفر لو دخل بكوبايه القهوه وقال الراجل اللي بره ده نزل، والله العظيم ما بيتعين. ما بيتعينش. لو قال لي ده وشه جيشري ما بيتعينش. ليه؟ عم جعفر ده عمود الشركه. فخلي بالك من الراجل اللي بيجي لك مثلا ما تقولش مثلا ده انا فاهم. لا كل الناس ما تعرفش مين اهم مين اللي داخل عايز يعني تاخد الوظيفه، عنده اوبجكتيف. بي فريندلي، وانا بقول لك برضه بي فريندلي اند بولايت. بي فريندلي اند بولايت، خليك يعني حبوك كده في نفس الوقت مؤدب، مش لازم تبقى كشري. بعض الشركات تبقى حاطه الانيوال ريبورت بتاع الشركه. عارفين الانيوال ريبورت التقرير السنوي بيحطوه عشان تقراه، او الماجازينز. فاين، اقرا الكلام ده. ممكن يطلع لك السؤال اللي هتخش تساله جوه، او هيطلع لك الميشن اند فيجن، او هيطلع لك معلومه انت مش عارفها. فيعني تراي تو بي ذير بس قبلها بربع ساعه. لو وصلت بدري عن كده وده يستحسن انك توصل بدري عن كده قبلها بساعه، بس ما تخشش الا قبلها بربع ساعه عشان تدي الامبريشن ان انت ايه يعني مش مالي قوي على السنه. اوكي؟ فاين. انا يعني هضطر اقف هنا، الموضوع ده هيطول. هقف هنا وان شاء الله الرحمن هنبدا بكره الساعه